السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نفس اليوم والي طلبكم حبيتوا الوصفة ولا غير نط ودرت لكم المونتاج وحطيتها لكم في نفس اليوم. الوصفة تاع اليوم هي شطيطحة بطاطا ولا مرق خاثرة بالخضر، يعني تجي رائعة وتجي بنينة وسهلة التحضير. شوفوا لي ذاك الطبق اللي شهي، رافقته مع الرخساس والسلطة، والطبق هذا نفس الوصفة تجي بدون لحوم. تبعوا معايا الوصفة. الوصفة تاع اليوم درتها بالدرسه، يعني تجي كيما شطيطحه بطاطا. المهم درتها قلت لكم من راسي، تبعوا برك طريقه التحضير حتجي هايلة. جيبي المهرس تاعك، ديري له كمية مليحة، واحد الراس تاع الثوم وشوية ملح، وهرسيه مليح. التوابل اللي هما درت ملح، فلفل اسود، بابريكا، كمون، زنجبيل، كركم، فلفل مهرمش، الزعتر، الزعتره، المعدوس المجفف، كروية، حبه جامبو، وريقه رند. للعلم برك الزعتر جبته من الاردن، يعني تابل جبته من الاردن. زيدي الخليط شوية زيت، وعلى راس المغرف هريسه العربي تاع تونس، اذا ما كانش ديري الهريسه العادية تاعنا. وحاولي كلشي يتجانس مع بعض، يعني هرسي كلش في المهرس هذاك التوابل تاعنا الدرسه تاعنا. من جهة روحي وجدي، ديري في la cocotte، درت هنايا الحمص، درت السمن تاعنا، درت شوية زيت، وقليت هذاك اللحم. واللحم اختياري، هذه الوصفة تجي بنينه، هذه شطيطحه بطاطا تجي بدون لحوم، بصح حنا عندنا اللحم، عندي اللحم في ال congélateur، علاش نبخل روحي؟ نتيا تقدري حبيبتي غير بالدرسه هذه مباشرة بدون لحوم، ولا شوية دجاج كيما تحبي. قلي الساعة مليح اللحم تاعك ولا الدجاج تاعك، ومن بعد ضيفي الدرسه. اذا ما درتي بدون لحوم ضيفي مباشرة الدرسه وقليها مع داك السمن والزيت. شللت هذاك المهرس، البنه كل في ذاك المهرس، شكون اللي ديرها l'option هذه. وزيدي قلي مليح هذاك اللحم كيما قلت لكم، اذا درتي بدون لحوم قلي مليح هذيك الدرسه. شوفوا يا سلام هذيك الدرسه كي بنينه وريحتها تشهي. كثروا برك الكركم، تجي بنينه بالكركم. قطعي هكذا البطاطا تاعك خشان، شرائح خشان كيما هكذا. وضفت انا جلبانه والقرنون عندي congelé في la congélateur تاعي، ضيفيهم وقلي كلش مع هذيك التوابل هذيك الدرسه، وخلي كلش يتشرب مع داك الرند. المهم تجي رائعة، قليها مليح قبل ما تمرقي. كيما راكم تشوفوا ضفت وحده جامبو وفلفل كيما هذا الفلفل الاحمر، هذا الفلفل الجاف كيما نقول، فلفل يابس، فلفل ادريس. ضيفي واحد برك باش ما تجيكش حارة. ضيفي زوج حبات طماطم مقطعه ثاني، وزيدي قلي كلش مع بعض. نحب التقليه. ضفت هنا الدبشه والمعدنوس مع بعض، ودرت حبه زروديه، حبيت تكون يعني غذائية كما نقولوا صحية بالخضر كاملين. فرمي عليها la cocotte تاعك وخليها طيب مده ربع ساعة. ومن جهة اخرى رحت وجدت السلطة تاعي المشكلة، نحبها بهذا الشكل، العائلة تاعي ثاني تحبها. درت ال maïs، درت الفلفل الحار قطعتهم، حبه خيار، زوج حبات طماطم، الزيتون، فروماج، البصل الاخضر، la vinaigrette انا ندير فيها غير البصل ثاني الاخضر، وشوية ثوم والخل وشوية قارص والزيت وشوية فلفل اسود وملح فقط. هذا واش ندير فيها. جات واحد السلطة واش نقول لكم تهبل تهبل. ومن جهة اخرى درت الرخساس، كان راجلي ما كانش، درت رخساسه واحدة برك انايا ولدي، ليليان ما عندها ماكله يعني بزاف. درت رخساس مبسس الله الله، محرته بين يديا وطيبتها، جات يعني رخساسه ثاني تهبل مبسه. الوصفة تاع الرخساس تاعي راهي لتحت، تلقاوها في الصفحة تاعي، دائما نديرها مرارا وتكرارا. غير شوية كيما نقولوا زيت، شوية سانو، شوية جلجلان، شوية ملح، شوية سكر. اليوم درتها عادية كيما نقولوا، شوية خميره تاع الحلوى، ما درتش même pas الخميره تاع الكسرة كيما نقولوا، غير شوية خميره حلويات. عجنيها مليح بيدك وحليها وطيبيها وبصحتك مدام. انا راني نصور بيد ونخدم بيد، من المستحسن تحطي تليفون وتخدمي حبيبتي، وحاولي ديريها هكذا مستديره، حاولي ديريها مستديره. والاطراف شوفوا كيفاش، حاولوا تكون يعني العجينة ملساء، ما تكونش الاطراف محربشه كما نقولوا. طيبيها منا ومن الطاجين هذا كما قلت لكم، ايطالي رائع، يطيب روعه الكسرة كما نقولوا، المطلوع يطيب روعه. هنا طابت معايا هذيك المرق، راح نفتح la cocotte. هذا شكلها النهائي كما قلت لكم، ما تمرقوش بزاف، يعني امرقوا غير حوالي كاس ماء برك، ما تكثريش الماء باش تجيك بهذا الشكل وتجيك خاثره وبنينه وتهبل. شوفوا كيفاش طيطحه وعليها الكلام، يعني بالخضره جات روعه. التوابل كما قلت لكم درتهم من راسي، جات بنه ولا اروع. تبعوا برك التوابل راني كتبتهم لكم باش ناكد ونعاود باش ديروهم صحاح. على بالي بكم تحبوا الحوايج هذو les recettes faciles كيما هكذا. البطاطا طابت زبده، الله يبارك، القرنون طاب زبده، اللحم طاب ثاني زبده، الحمص كيف كيف. المهم قلت لكم تجي تشهي بالخميره ولا بالكسرة ولا بالخبز الدار ولا بالرخساس، تجي تهبل. العائلة تاعي عجبتهم، يعني عجبتهم روعه روعه. راح نعود انا نعتمد الوصفة هذه تاعي، ما شفتها في حتى بلاصة. هذه الوصفة تاع العبري ايمان، يعني درتها من راسي. الرخساسه هنايا راهي طيب، الله الله، راهي حمراء تهبل. واكدوا لي على قريصه تاع ليليان، دائما هكذا بداو علموا بناتكم صغار 5 سنين، دوكا نبدا نعلمها الكسرة تبدا من درك. عطيتها تعجن وطيبتها وكلاتها وعجبتها. او طب معنا العشاء خفيف ظريف، رخصاصه وشوية جواز كما يقولوا ناس الوسط، حنا نقولوا مرقه خاثره كما نقولوا مجمره، الله الله، وبالكركم والمفح. كي نقول لكم بالدرسه جات تهبل تهبل. على بالي راح تجربوها وتعجبكم، والفيديو هذا راح يلقى يعني اعجاب كبير. des fois كامل نحوسوا على des recettes هكذا faciles، يعني نطيبوهم في دقيقة كيما نقولوا، surtout كي تكون عندك كوكوط كيما هكذا، cocotte minute طيب ليه. طابي العشاء وحطيت، والحمد لله يا ربي على كل حال، اللهم دمها نعمه يا رب. وان شاء الله كيما نقولوا يعجبكم فيديوهاتي، بارطاجيوهم حبيباتي اللي عجبها الفيديو. شوفوا كيف جات المرق خاطره، بارطاجيو مع صحاباتكم وحباباتكم. واذا عجبكم الفيديو المزيد من الوصفات، مازالوا عندي بزاف وصفات تاع طبخ، ان شاء الله نقعد برك وندير المونتاج ونحطهم لكم. وتخيلوا في نفس اليوم درت فيه le grand ménage، ماشي تاع رمضان، لا بعد العمرة، يعني كي رجعت لداري درت le grand ménage. راح نحط لكم ان شاء الله فيديو تحفيزي لترتيب منزلي. يلا نخليكم في امان الله، سلام.